من أبسط وأسهل وأكثر السلطات اللي بتجي على بالنا أول ما بدنا نعملها هي سلطة الخس. بس شو رأيكم اليوم إنه حنعملها كتير هينة وكتير بسيطة بس بصوص مميزة إيطاليان دريسينج سلطة خس. خلينا نشوف كيف. منبلش بالخيار، وهيك بنعرف إنه وحدة من أبسط السلطات ممكن نعملها. بنقصهم بهيدا الشكل، خيارتين بقلب وعاء للبندوره. وشو في اطيب من الخضره بموسمها، وهلا موسم البندوره الكرزيه. بنقصها بالنص كمان اذا بدكم النص الثاني. نرجع للبصل. البصل بدنا نجرب نقصه قد ما فينا رفيع كرمال لحتى ما كتير يقرقش تحت اسناننا وما يطلع كتير طعمته حد. بنبلش بهالطريقه، بنزيدهم على قلب السلاد. وهلا للخس دائما انا بنقي الايسبرغ لاتس. ليش؟ لانه عنده هالطعمه الحده اللي انا بحبها. بس انتم فيكم تنقوا نوع الخس اللي انتم بدكم اياه. بنبلش نشيل هالوراق عن بعضها بهيدا الشكل، بنحطهم فوق بعضهم، نقص بهيدا الشكل. جربوا ما كتير تصغروا شقف الخس، وهيك بنكون تقريبا قصينا الربع الايسبرغ لاتس. بنحط فوقه شوي من هالدل هالعشبه يلي طعمتها مميزه، بنفرفطهم بهيدا الشكل. بنرجع للحموضه شوي من قشر الحامض، قشر حامضه كامله بهيدا الشكل. وما بتصدقوا هالطعمه يلي راح يعطيها هيدا الحامض فيري فريش، كأنه طالعة من الجنينة. هلأ صوص الإيطاليان دريسينج كتير طيبة وكتير سهلة. بنبلش ربع كوب من الخل الأبيض، فوقه ملعقتين كبار من عصر الحامض، فوقه تلت الكوب من زيت الزيتون. نبرش وحدة توم بهيدا الشكل على المزيج. نرجع بنزيد نص كوب من المايونيز، فوقها ملعقتين صغار من العسل بس ليعطيها هالسويتنس لهالصوص. كمان نص ملعقة صغيرة من الأوريغانو، ونص ملعقة صغيرة من الحبق اليابس. ربع كوب من البارميزان، هاي الجبنة يلي عندها نكهة مميزة. فوقها رشة صغيرة من الملح، رشة صغيرة من البهار، بالمكانة بهالطريقة. وهلا لندوق ونشوف إذا عايز شيء. واو تعقيد. خلوه على جنب، خلينا نجيب صحن لحتى نعمل بليتنج لهالسالد. بنبلش بشوي من هالإيطاليان دريسينج على الخضرة يلي حضرناها، نخلطها. ما بتصدقوا هالنكهات كلها قد ايه رح تكون طيبه. الخس والدل وقشر الحامض بنحطهم بالنص بهيدا الشكل. فوقهم بنزيد هاي الخلطه الرائعه اللي حضرناها مع هالصوص الايطاليان اللي مستحيل تدوقوها وين ما كان، بهيدا الشكل. واكيد ما فينا نشبع من هالصوص الرائعه. كمان بنزين الصحن داير مدار. وهيدا واحد من الاطباق يلي بتفكروه كتير هين وهو مزبوط كتير بسيط، بس فينا نزيد له هالنكهه الرائعه وقت يكون عندنا نفس طيب. بس شوفوا لي هيدا الصحن باقل من 5 دقائق، سلطه الخس.